سؤال الاتحاد العماني، على اي اساس يقددوا للمدرب؟ ليش؟ يعني هذا السؤال اسالك اياه، ليش؟ مدرب يعني مش مساعدني، لا معك افضل لعيبه في الاحتياط دخل الاعمال، ينفع يا اخي لمتى؟ الاتحاد نطالب بالاتحاد واللاعيبه كلهم برا، انتهت صلاحيتهم، حمايه المستهلك تناديهم، حمايه المستهلك تناديهم. ما عندي شيء والله اقوله، والله قسم بالله. والله نهنئ الفريق الاماراتي على فوزهم، ونقول والله الفريق العماني تراجع لعبهم من الوراء. انا اقول صراحه كل من المدرب ها صار له سنتين مع الفريق وجالس يخربط، لا هو شاكر على لا ابدا ولا جالس. يعني اليوم في مباراه اليوم احنا جالسين نقول احسن لاعب في المباراه كان المقبالي، يجي طلع من المقبالي ويخلي اسوء لاعب في الملعب اسماعيل العجمي. هذا المدرب جالس يخربط ولا فاهم شيء في التكتيك ولا شيء. انا استغرب صراحه كيف يخلوا هذا يجدون 2016 مصيبه هاي صراحه. انا كل مدرب اخوي حسين، اتمنى من اللاعبين لما يلعبوا داخل هذا العلم غالي، يعرفون قيمه العلم هذا لما يرفع في الدول، هذا علم غالي مع الدول وغالي في قلوبنا هذا العلم. اول شيء نبارك للمنتخب الاماراتي، شيء ثاني نبغي نقيل اول شيء اسماعيل العجمي ونقيل عماد الحسني، خلاص هذه انتهت مفعولتهم، لذلك نحن نطالب باقاله المدرب. شكرا. نحن نقول اسمع الجماهير، نحن نقول يا رئاسة الاتحاد العماني مشوا للامام ونحن خلفكم. هذه كورة، فريقنا اليوم انغلب بكره بيفوز ولاعيبه الحين طالعين، يا جماعه هدوا المدرب هذا ان شاء الله. لا ما في لا الحين دورتين كلها بالتعادل، ماشي جمهور عمان جاي من هناك على من ارضه الى في الشوارع بيموت ولا شيء ولا حاجه، من مسؤوليته المدرب يقال واللاعبين تنتهي صلاحيتهم. هذا اللعيبه ما يتحمل المدرب، ما يتحمل. اول قلت يتحمل كل شيء، المدرب يتحمل كل شيء. 3 دورات الحين دورتين، احنا وين؟ قالوا المدرب مع فوزي، المدرب ضد فوزي، المدرب ضد عماد، كلهم لاعبين اليوم. انا احمل اللعيبه، نقول رئيس الاتحاد والاداره توكلوا على الله والفريق والمدرب خلوه. اول حاجه نبارك للاخوه الشعب الاماراتي على الفوز ومستوى فريقهم، بامانه فريق جيد. هارد لك المنتخب العماني بامانه، قدموا مباريات زين ولكن الحرب ما حالفهم. عموما محتاجين تجديد للفريق، ايضا محتاجين ايضا تجديد للجهاز الفني والاداري. وفي النهايه نقول فرصه ان شاء الله الافضل قادم، ان شاء الله ننظر الى تصفيات كاس العالم لربما ان شاء الله في تعويض للمستقبل. والله احنا نقول السبب المدرب. شوف الحين كم فرصه خسرني 20 يعني الامارات خلاها فرصتين استغلوا، والحين كم فرصه 20. ايش عماد خلاص كان اول عماد، لا عماد لا غير عماد، ونسب المدرب. هزيمتنا الحين نسب المدرب. بالنسبه للمدرب يلعب مهاجم واحد طول البطوله. بالنسبه لاداء اللاعبين جيد في المباراه، لكن نقصنا الحاسه التهديفيه واللي هي اللمسه الاخيره امام المرمى. بصفه عامه المنتخب ادى مباراه قويه بلعب تكتيك مهارات، نقل كور صحيحه، ولكن الحاسه التهديفيه ناقصه عند اللاعبين. والله اول شيء نبارك للمنتخب الاماراتي بالفوز، ثاني حاجه نطالب باقاله المدرب لان طريقه لعبه وحده، كل الكرات يلعب كرات عرضيه، لابد انه يخترق الخصم، يلعب كرات بينيه، ولذلك اقول المدرب خلاص انتهت فرصته. 3 مباريات نفس الطريقه، معناته المدرب ما عنده شيء، يلعب نفس الطريقه، ما عنده. لابد كره القدم لابد يكون فيها طريقه لعب، تكتيك. ما عملنا تكتيك، لعب ركض في الملعب وبس. اسمح لي، هذا الفريق ما راح يوديك مكان. هذه المصيبه الكبيره اللي اعطته الغرور، هذه المصيبه اللي اعطته الغرور، قاعد يضحك علينا. لا، المباراه الاولى يحط فوزي برع، المباراه الثانيه انا لعبت لكم فوزي، يعني ويش تضحك علينا نحن؟ يطلع فوزي يدخل عماد. الحين 3 مباريات نحن لعبنا، كل يوم تشكيله. نحن في بطوله ولا مباريات تجريبيه؟ ايوه يا اخي. وبعدين مدرب يقول لك خلال دقيقتين ما استغرق توقيع العقد، ما صدق. الحين يلعب منتخبنا، دمر المنتخب، دمره، ما عنده شيء، مدرب فاشل. يعني يوقع ل 2016 على اي اساس؟ يا اخي يفترض قبل حتى توقيعه في شرط جزائي، اذا ما بطولة الخليج اوت، يفترض كذا، ما يوقع له وخلاص انتهى الموضوع. انا احمل المدرب، ومن ثانيا الاتحاد هو المسؤول. ليش وقعوا له لين 2016 على اي اساس؟ ايش سوى لنا؟ كاس العالم خلاص نحن طلعنا منها،
موضوعنا منتهي من اذا بهالاداء. اذا كاس الخليج هذا تقريبا ولا فريق واصل، يمكن العراق ويمكن اوت. اذا هلا ما قدرنا نقدر اليابان. اولا نبارك للمنتخب الاماراتي على التاهل، ثانيا لازم هذه البطوله عباره عن بطوله وديه، لازم ان نحن نتجاوز الاخطاء اللي نقع فيها الحين على اساس تصفيات كاس العالم. يعني نحن معقوله الحين مباراه اليابان، عندنا مباراه البحرين، بارينا قطر، الحين نباري الامارات، من دقيقه 80 لحد فوق يسجلوا علينا اهداف. يعني لازم ان نحن نتجاوز هذه الاخطاء الدفاعيه على اساس ان نتاهل للدور القادم. نتحمل المسؤوليه، هذه المسؤوليه السيد خالد امان والله. حسين السيد خالد والاتحاد كله يتحمل مسؤوليه الهزيمه هذه اللي صارت معنا، ولا احنا بنبط بطولتين نطلع بجول واحد بس ومن بلنتي بعدها. امان والله حرام. يعني بقول لك كلام صاحبي، بقول لك شيء. احنا اول الامارات هدف ما عندنا مهاجم يطلع هذا يطلع. بقول لك حاجه، نحن عندنا كاس غرب اسيا، اول شيء كاس غرب اسيا المفروض نستعد على بطوله الخليج. جايبين لنا لعيبه مؤسسين 4 ايام قبل البطوله، والحين صارت قبل نسوي شوط الخليج، نقطع مسافات على المنتخب هذا التعبان. نحن ضاربين خطوط من اخر الدنيا عشان نشوف اللعب هذا لعب تسمونه هذا، ما حرام قاعد يلعب. الحين ليش عماد الحسني ما دخلوه اول شوط؟ ليش دخل الشوط الثاني؟ هذا المدرب شلو؟ نحن ما نريد ندرب، لا ندرب ولا السيد هذا ماسك كرة القدم. بعدين احنا جالسين نشوف النتائج وعدنا ما تقطع. ايوه، واحنا جالسين نشوف، لحظه شباب، واحنا جالسين نشوف النتائج ويجدد لي ل 2016. ليش يجدد لي على 2016؟ اعطيني كلمتين وعدنا ما تقطع. حسن، اتحادنا الى متى بيظل على وضع المحاباه اللي احنا فيه هذا؟ اول حاجه في المؤتمر الصحفي قال لك احنا جددنا اللوجوين ايش قدم لنا في 3 سنوات؟ احنا جبنا قبله كلود لوروا، جبنا قبله ما شاء الله شفنا اثارهم بالمنتخب. المدرب اذا ما يجي على مزاجهم وعلى اللي هم يريدوه يروح يقال، والمدرب اللي حابيهم ويقول لهم الكلام اللي انتم تريدوه يمشي. نزل فلان، لا تنزل فلان، خذ فلان، ما تاخذ فلان، هو اللي يظل. اسمح لي انا اقولها توعا. من اللي يعطي تعليمات ينزل فلان؟ انا كلامي واضح. محاباه في الاتحاد العماني، في محاباه، في انفراد في القرارات، وهذا الشيء اذا تريد كره عمانيه تستمر وترجع، الجيل الذهبي اذا تريده يرجع لازم نشيل المحاباه هذه منه. احنا كعمانيين واحنا كشارع رياضي اليوم نقول لك اياها يا السيد خالد، ونقولها لمجلس اداره الاتحاد العماني كامل، نقولهم انتم تتحملوا مسؤوليه المهزله اللي صارت هنا في كاس الخليج. هذه مهزله. احنا اليوم مشوارنا في التصفيات كم سجلنا فيه؟ مشوارنا تصفيات كاس العالم احنا منتخبنا جالسين نفخر فيه عشان فوزنا على الاردن. 3 مباريات احنا اللي قبلها منتخبنا عقيم ما يسجل. ليش؟ ايش الاضافه اللي لما جاء اول خبر صدمنا فيه انه جدد لوروا؟ ايش الاضافه اللي سوى لنا اياها لوروا؟ بعطيه او اقصد لوجوين. الحين لوجوين انتظر يا اخي، تو منتهي عقده، اعطوه فرصه كاس الخليج، شوفوه عقده ما منتهي، ويجيك بكل فخر يجيك بشهر 1 في المؤتمر الصحفي احنا جددنا اللوجوين. ايش وزيرك من شعر البيت عقد لوروا ينتهي 2014. جميل. اذا كان عقد لوروا ينتهي 2014. اذا المحاباه اللي موجوده فيكم. انا اقول لك حاجه، الاتحاد العماني اذا كنت تريد تشتغل شيء المحاباه، وانا نصيحه الاتحاد العماني قدم استقالتك، لاني انا وعلى مسؤوليتي الخاصه اقول لك الشارع الرياضي يا الاتحاد العماني مقلوب عليكم راسا على عقب ابتداء من اللحظه هذه. احنا ما نريد حاجه. نفس الحاجة مثل ما قال الأخوان، المدرب فاشل، ولو لاعبين بالأولمبي أفضل من هذا المنتخب الأول. لو لاعبين بالأولمبي لهذا اللاعب غرب آسيا أفضل مهاجم مستبعد لنا من المهاجمين الآن يلعبوا داخل احنا معانا. احنا نلعب 1-2 هذا احنا ما ياكلنا عيش، ياكلنا في الأخير ممتاز. احنا منتخب عمان الفرق تحسب له 1000 حساب، الا احنا الان مستويين مسخره. منتخب الامارات يلعب بالرديف ومعطينا احنا المباراه من الشوط الاول، ومدرب تكتيك ما في عنده كيف احنا ندخل جول. وثاني شيء اللعيبه يتحملوا هذا المسؤوليه، نفس الشيء اللاعبين يتحملوا، عماد وغير عماد وغير هذا خلاص برع. في ناس موجودين غيرهم لاعبين الان طالعين، اعطوهم. لو مستعدين بالفريق الثاني هذا افضل لكاس العالم. هذا الفريق يبعد والمدرب يبعد. وشكرا مشكور. اول شيء نبارك للمنتخب الاماراتي والمنتخب البحريني للتاهل للدور الثاني. ثانيا بالنسبه الى اذا كان هذا المنتخب زل مثل ما كان تصفيات كاس العالم لا شيء، لازم تغيير المدرب كامل مع الجهاز الاداري والفني. شكرا. والله نحن اليوم ضيعنا المدرب اللي ضيعنا. الى متى يلعب براس حربه واحد؟ الى متى يلعب براس حربه؟ المفروض اليوم نحن نلعب بخطه هجوميه، هجوم بس نلعب.
طلع عبد العزيز ودخل عماد. عبد العزيز المفروض هو عماد يلعبوا في الهجوم. اسماعيل العجمي اليوم ما سوى شيء. على الاقل احنا اليوم محتاجين هدفين ولا هدف ما جبنا، وخاصة والدقائق الأخيرة دائما احنا فريقكم أضعف فريق بعد اليمن، صح ولا لا؟ صحيح، فريق الأمانة ضعيف، لكن ما عارفين كيف السالفة، كيف هذا الأمور يعني. رجع الفريق لعهده الأولي في النتائج؟ لا ماشي، لا ماشي مستوى إذا كان عبارة الإمارات عن هذا. مباراة الإمارات خلتنا مهزلة، وبرغم أن الإمارات جارتنا يعني ولاعبين بالصفوف الثانية. احنا خاصة يعني عندك في الجيم الأول ما لعبني، في نفس الوقت عبارة مش عارفين كيف الفريق هذا من زمان يعاني في آخر الوقت ينقلب. صح. هذا المشكلة من زمان، هذا قديم. المفروض أن المدرب يعالج هذا النقطة. من يتحمل المسؤولية؟ والله بالنسبة يا شيخ خالد والإدارة. والله بالنسبة السيد خالد يامر، السيد خالد يامر، ولكن هو مسؤول المدرب الأول والأخير. رئيس الاتحاد والإدارة والجهاز الفني كلهم يتحملوا خسارة اليوم، مسؤولية خسارة اليوم. أصبحنا حن يعني في الشوط الأول المباراة لنا مفتوحة، نهجم مش تهديف، مش نلعب مش تهديف، مهاجمين مش فايدة. اللي يتحمل الخسارة اليوم السيد خالد والاتحاد كامل، بسبب انه عنده 8 محترفين يلعبوا خارج السلطنة، والحكام ما زالوا يحكمونه خليجيين. المباراة السابقة والمباراة هذه، المباراة السابقة الحكم اليمني في الدوري اليمني ما يحكم. ايش دخل الحكم وانتم ما تسجلوا اهداف؟ انا اقول لك ايش دخله، كيف ايش دخله؟ الاخطاء كثير. انتم اصلا ما تسجلوا. ما نسجل لاسباب. الاخطاء اللي تحصل داخل الملعب، كل المهاجم يحصل خطأ، ما حصلنا ولا فاول. نحن جايين من يعني انا جاي من صلالة، يعني قاطع اكثر من 3000 كيلو، جايين عشان هذا العلم، عشان هذا الوطن. زين، سؤال للاتحاد العماني، اين قاسم سعيد؟ يعني نحن في 3 اشهر حكومة عقيم، قاسم سعيد في غرب اسيا جايب 3 اهداف، ليش ما تجيب قاسم سعيد؟ جايب 4 اهداف، افرحنا مع الكويت، افرحنا مع البحرين، افرحنا في بحرين، ليش؟ اذا كان هناك من اجابه فليجابني احد من الاتحاد العماني. شكرا. لو سمحت يا حسين. 83 دقيقة المنتخب يلعب 83 دقيقة، احنا اقوال اللي تدخل علينا في اخر 10 دقائق. 83 دقيقة، احنا اوكي الواقع فرض نفسه، الافضل صعد المنتخب الاماراتي والمنتخب البحريني. لكن انا عندي سؤال، 18 شهر ما تكفي لتقييم مدرب عقيم تهديفيا؟ مدرب عنده ادوات، عنده تكتيك، ترى منتخبنا يلعب تكتيك واضح، يعني بصمة المدرب واضحة، لكن استخدامه للادوات يعني سبحان الله، مدرب كبير ما يعرف يستخدم ادواته. انا لما اقول ادوات اقول اللاعبين، يعني كل تغييراته اضطرارية وبطلب من الجمهور، كل تغييراته ما في محلها. يعني المسألة بسيطة، احنا من 18 شهر ما نهدف. عندنا هداف في الدوري السعودي، وعندنا كم هداف في الدوري العماني، وعندنا احسن هداف في غرب اسيا حرمنا منه. ما يعرف يصنع نجم لوجوين، حرمنا من المحترفين بتاعنا، حتى محترفين يبدعوا برا هو حرمنا منهم بالداخل في بطولة رسمية. يعني يحرمنا من لاعبين مبدعين. وين حسين الحضري؟ وين قاسم سعيد؟ وين وش سوى لوجوين جديد؟ خليه يجاوب على هالاجوبه. انا ما حمل الاتحاد، انا ما حمل الاتحاد العماني، والله الاتحاد العماني وفر له كل شيء هذا، يعني من الف للياء وفر له. انا ما حمل الاتحاد العماني، انا حمل لوجوين وش عمل الكره العمانيه. اول شيء مشكورين يا ابو علي، ثاني شيء نبارك منتخب الامارات ومنتخب البحرين. ابي اعرف انا المدرب ايش فكره، يعني اول شيء ايش فكره، ايش اول مباراه لعب مهاجم واحد وصنع لعب 2، المباراه الثانيه كرر نفس الموال، وبالرغم ان احنا لو لعبنا مهاجمين 2 له 4-4-2 صدقني راح نفوز على البحرين وعلى قطر. هاي شيء، الشيء الثاني 5 محترفين بعضهم يخليهم برا، ليش؟ احنا ما نعرف ايش السبب. قاسم سعيد استبعده، يونس المشافر كان مطالب انه يكون في المنتخب وفي تشكيله واستبعده. وايش يفكر المنتخب؟ يا اخي المدرب واداره الاتحاد العماني يفكروا هالناس اللي جايين من صلاله بمئات المترات وبدروا اعمالهم، خذوا اجازات سنويه، حد جاب لهم سياره الله يعلم فيهم، حد عنده فلوس ما عنده فلوس، ما يعرفون الاتحاد العماني، المدرب ما يعرف، اللاعبين ما يعرفون هذا الشيء، جايين اقول لك يعني طالعين شاردين من الدوامات، حسب ايش يشوفون مباراه كاس الخليج.
حرام والله العظيم حرام، ينظروا حق الجمهور، حرام عليكم والله العظيم. اشكرك يا ابو علي، اشكرك. هذا شيء واقع. اول شيء ابى اتكلم من عمان، المدرب صرح قال ما وعد الشارع العماني بشيء. هذا واحد. يوم يهنيه تم استقرار ما شيء، يلخبط بالتشكيل، كل يوم يشوف لاعب جديد يجرب الاتحاد.